اللهم يا ذا الجلال والإكرام اللهم يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا حنان يا منان يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا أكرم من سئل ويا أجود من أعطى نسألك يا مولانا بأحب الأسماء إليك أن تفرج كرب المكروبين اللهم فرج كرب المكروبين وقضي الدين عن المدينين اللهم ارفع البلاء عن كل مبتلى وانصر يا مولانا عبادك المستضعفين اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك نسألك بكل اسم هو لك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا اللهم اجعل لنا وللناس جميعا من كل ضيق مخرجة ومن كل هم فرجة ومن كل بلاء عافية ومن كل عسر يسرى ومن كل داء شفاء ومن كل شدة رخاء بفضلك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين إلهنا ومولانا قطرة من بحر جودك تملأ الأرض رية ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا فاللهم منظر إلينا بعين الرضا وصب علينا الخير صبا اللهم إن الرزق رزقك وإن الخير خيرك اللهم إن نسألك من فضلك الذي لا يعطيه أحد غيرك ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه يا رب ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب يا من قلت في كتابك الكريم وإن من شيء إلا عندنا خزائنه يا من قلت في كتابك الكريم وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم اللهم صب على عبادك الخير صبا عاملنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين عاملنا بالفضل والإحسان لا بالعدل والميزان ربنا لا تؤاخذنا ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به وعفو عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم آمين آمين اللهم آمين